سيداتي سادتي، مرحبا بكم في موضوع جديد يتعلق بالاستقبال الملكي لوزراء دول الساحل النيجر، مالي، بوركينا فاسو. استقبال خاص ومميز لعدة أسباب. أولا، أنه استقبال ملكي بمعنى أنه أولويات وينخرط في إطار الأوراش الملكية بإفريقيا. ثانيا، أنه سيمكن هذه الدول من الولوج الأطلسي في إطار برامج واعدة وبمنطق رابح رابح وفي إطار جنوب جنوب. ثالثا، أن هذه المنطقة ستعود بالاستثمارات القارية والعالمية، ولن تعود مرتعا للمرتزقة، بل ملاذا للاستثمارات الآمنة والمثمرة. ما يؤسف له أن الضفة الأخرى فسرت الأمر على أنه مناكفة مخزنية للسياسة الخارجية الجزائرية وتضييق المناخ الإقليمي للجزائر وخنقها وعزلها محيطيا. وهذا الطرح في نظرنا يمتاز بالمزاجية والتحايل وقصور في النظر، لأنه يعلم أن الخطاب الملكي كان دائما يقول بأن الضرر لن يأتي من المغرب، وأن الولوج الأطلسي ممكن لكن بشروط معينة. لكن يا سادتي، الأطماع الجزائرية لا حدود لها، فقد قبلت الهدية الاستعمارية الفرنسية للأراضي المغربية، وما زالت تصر على المعاندة والمناهضة. وكما يقول المثل: من حفر حفرة سقط فيها.